البداية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مروان الوصيف، لاعب كرة قدم لعدة نوادي أبرزها شبيبة القبائل واتحاد شاوية وجمعية الخروب وجمعية وهران. donc والله الأخبار تقول أني راني في كيما نقولوا حنايا طلبت الوثائق تاعي، وين لحقنا كيما نقولوا حنايا المكتوب، كيما نقولوا حنا المكتوب خلاص. الحمد لله دينا مرحلة الذهاب. ما يخفاكمش بلي بدينا retard ورانا في مركز مليح، حددنا حنايا الصعود، ولكن ماشي ما سهلش ربي سبحانه. نتمنى التوفيق لجمعية وهران وربي يوفقكم. نعم، كما قلت لكم والله الهدف حددناه أن نلعبوا الصعود، ولكن قدر الله ما شاء فعل. حنا بدينا مليح وكاين des.